هاد le truc كنت كتبتو واحد النهار، باقي كان عقلي، كنت جالسة في ma chambre وكان الشتا، كنسمع داك tic tac tic tac، وبقيت كنكتب. هزيت تليفوني عندي في ال mémo، كنكتب كنكتب كنكتب، حيت للاسف الام ملي كتمشي. شنو كتقولي لها اليوم كريمة؟ شنو بغيتيها تعيش معاك وما كايناش معاك؟ اشنو كتقولي لها؟ اوف، بحال البارح. شحال دابا؟ 8 سنين. بحال البارح، صدقيني بحال البارح. هادشي عمري ما قلته، هو ان امي ماتت كان عندها سرطان في الثدي، وكان بامكانها تعالج، وخافت من العلاج اننا نشوفوها بشي صوره ماشي هي هذيك. فانا وقفت معاها، قلت لها les barils، بدلتها les couches، دوشتها، ديت الرضا ديالها. فهادشي بالنسبة ليا ديما الناس كيقولوا واش كريمة غير كتبكي، ولكن حتى حد ما غيحس بداكشي اللي انا كنحس به. عندي صحابي وعندي عائلتي وعندي جده اللي هي ماما الله يخليها ليا، ولكن الام ملي كتمشي صدقيني كتبقاي في واحد الالم بحال شي مرض كياكل فيك حتى نهار تموتي. ما كاينش اللي حن عليك بحالها، ما كاينش اللي خاف عليك بحالها، ما كاينش اللي بغى لك الخير بحالها. ديما كنقول انا كنتصرف مع الناس بحال امهم. علاش؟ نقدر نتخاصم معاك شهرزاد اليوم، ولكن مورا ظهرك ما عمري ما غادي نقول عليك شي حاجة خايبة. هكا الام كتكون، تضربك وما تخليش اللي يضربك.